الله يعطيكم العافية مشاهدينا الكرام، مباشرة معرفكم على هذا بطل كمال الأجسام طه أسعد. السلام عليكم. سنة جديدة، أهداف جديدة، نجاحات جديدة، وهيدا زورو كمان بقول لكم إن شاء الله. طه أسعد زورو شاب لبناني. طه أسعد شاب لبناني، تحية له ولكل متابعينه، أحلى تحية لطه أسعد الطيب. طه أسعد هذا هو الشاب اللبناني اللي عم بعرفكم عنه، هو وزورو. اليوم الفيديو رح يكون مختلف جدا. اليوم أنا وزورو، والله هذا هو طه أسعد والزورو اللي عم بعرفكم عنهم. طه هو شاب لبناني، يعني هو من الشباب المحترمة، قسما بالله أنا بحبه، هو أحسن يوتيوبر كتير. اسمع ايش يقول. معقولة علينا كانوا يمثلون شخصية العاشق فكرة واحدة. زورو ريحته كتير بشعة وبده حمام بأسرع وقت، خلينا نحممه سوا. دايما بالتمرين بتشوفوني أنا عم هديله الكاس لزورو، وهي فإذا متابعينا الكرام، أنا من محبين طه أسعد، وأتشكرك يا طه على كل فيديو بتنزله يا محترم، تحياتنا لك يا طيب. يوم عيد ميلاد. هذا هو طه أسعد، الشاب كتير كتير إنه معروف، وهو بطل كمال أجسام بلبنان كله. وهي هي متابعينا الكرام. وزني 85 كيلو ووزن زورو 30. اشكر ربك، اشكر ربك قبل ما تنام، واشكر ربك اول ما تفتح عيونك الصبح. دايما قول الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. إلنا فترة طويلة ما مررنا زورو، معقولة بعد هالفترة زورو يكون نسي التمرين، نسي كيف يعض؟ هذا ready؟ كتير حلو. ready؟ ready؟ تتعب. زورو زورو ما بينسى، كيف بده ينسى؟ كيف بده ينسى الوحش؟ امي وزورو قاعدين بالصالون، رح فوت اعمل حالي عم اضربها لنشوف شو ردة فعل زورو من بعد فترة طويلة. والله كسر لك ايديك واجريك، والله والله العظيم بدي. عزة النفس مش يعني انك انسان معقد او صعب او حساس. عزة النفس انك هذا ملك الأناقة والجمال طه أسعد. شو قلبي؟ سلام. اليوم بدي احكي بموضوع كثير بيهمني، هو موضوع زورو. من زمان بطلنا انا وزورو طلعنا عليكم، وحبيت اخبركم شو عم بيصير. مثل ما الكل بيعرف انه زورو كان مفروض ينعمل له عملية من فترة، عملية. ملك الأناقة والجمال طه أسعد. لا تنسوا تحطوا لنا like، share، subscribe، comment، إشعارات. bye.